حبايب قلبي ربي يسعدكم. ابني احمد بده دجاج مشوي بالفرن، قال لي انتي تبلي لي اياهم وانا بشويهم. طبعا انا فتحتهم هيك وغسلتهم ونقعتهم، نقعتهم بالمي عشان ارجع انضفهم تاني. وهي التتبيله شوفوا حبايب قلبي. هلا هون حاطه معجون طماطم او شو بتسموه انتو، صلصه، وهون توم، وهون كاتشب، وهي فلفل حر، وهي دبس رمان، وراح احط عليهم زيت زيتون اطيب. وبالنسبه للبهارات حبايبي، هي ملح، وهي فلفل اسود، وهي سماق، وهي كاري، وكركم، وكمون، وقرفة، كزبرة، وهي زعتر بري وملح. وهي ليمونتين. هاي التتبيلة بتاخذ العقل. حبايبي هلا هي التتبيلة النهائية، اعتمدوها والله كتير طيبة. فأنا هلا رح احطهم بالثلاجة لغاية ما يجي الظهر وأحمد ابني بيشويهم بطريقته. هي معكرونة جنب الدجاج، معكرونة صغيرة يعني. هي بصل مدروش وثوم، وهي سماق، وهي زعتر بري، هي فلفل أسود وفلفل أحمر حراق، ملح، وهي زبدة للتشويح. ابني أحمد عم يشوي الدجاج، وهلا أنا حطيتهم زيت زيتون، قطعة الزبدة. البصل المبروش، هاي الثوم، حطيت جزرة كثير طيبة مع المعكرونة، وهي البهارات، هاي الصلصة، تسلم ايديك يا احمد. هاي الفروج، فروجين احمد شواهن ابني.